اليوم سيد الوالي يشرف على تكريم فريق سيتي سبور المسعدين، فريق شاب انتقل إلى فرنسا لدور مباراة وربح وشرفنا في فرنسا وخذا ال coupe، واليوم رجعوا فايزين، وذاك علاش اليوم احنا متواجدين في مقر الولاية ننقل لكم هذه التغطية. مشاهدينا تابعوا معنا هذا الروبورتاج. Axel, 4 5. مرحبا بكم الكل. هذه أكاديمية نتاع صغيرات في المساعدين، عملوا l'entraînement نتاعهم، عملوا التكوين ومشاو لفرنسا قالوا لي، وهزوا كأس وجابوه لهنا. donc حبيت تشرفت اني بلقائهم الصغيرات هذوما، هما ابنائنا، ويدلك هاو شنو العبرة اللي ناخذها هنا توا. التونسي وقت اللي يحط في باله حاجة وعنده un peu de moyens يعمل excellence، الامتياز. الصغيرات هذوما في مساعدين عندهم un petit stade يترنوا فيه وكل شيء، مشاو لفرنسا عملوا tournoi ربحوا اوكسير وجاو لهنا بالكاس هذايا. انا فخور وسعيد جدا، ونشكر كل المنظمين نتاع الدورة هذه، ونشكر كذلك الاخوة اللي شرفوا عليهم في التدريبات نتاعهم. وهذه هي الرسالة اللي حابين نوصلوها راهو لتونس، انه التونسي وقت تعطيه كما قلت لك الامكانيات ينجح، لا فقط ينجح لكن الامتياز. هذوما جابوا كؤوس، فحينئذ نشكرهم جزيل الشكر. قلت لهم الا السلطة الجهوية معاه، السلطة المحلية والجهويه، ونعاونوهم في اي حاجة كانت اللي يهم اعطينا التالق والامتياز. قلت لهم ديما رقم واحد الاول، الا في الحاجات الخايبة لا. فحينئذ نشكرهم برشا وان شاء الله بالتوفيق لهم وبارك الله فيكم. شكرا. والله ال tournoi هذه اقتراح من سي سفيان، معناها بديناها بتفدليك، قلنا خلينا مادام عندنا qualité نتاع جوارات خلينا نمشيو نشوفوا رواحنا في فرنسا ونعملوا tournoi نشوف. عملنا ولا مشينا ب trois catégories، هزينا زوز كاتيجوريات هزوا، وسنا زدنا رجعنا. معناها وسنا ظهرت اصعب شوية خاطر اغلبية الاكيبات حضر لنا وعرفوا معناها عندنا équipe حضرونا، والحمد لله احنا كنا في المستوى وهزيناها. شنو هو برنامجكم في المستقبل ان شاء الله؟ والله ان شاء الله مش نعملوا بقدرة ربي، فما معناها باش نعملوا جمعية بقدرة ربي، ناويين على القدام ان شاء الله، خدمة باهيه وان شاء الله فما كان الخير ان شاء الله. عايش. الصغيرات هذوما نورونا، مشاو للموسم الثاني على التوالي، مشاو لفرنسا وجابوا كاس. السنة ما كانتش سهلة، يعني نحب نشكرهم مرة اخرى على اللي عملوه، وان شاء الله كما ما يكونوا متوفقين ومتفوقين في الكره يخدموا في قرايتهم ويكونوا متفوقين زاد، ان شاء الله يكون مستقبل خير ان شاء الله. عايشك، بارك الله فيكم. باش نوصل ال finale عندنا 6 ماتشات، 6 ماتشات باش نوصل ال finale، ال finale مش سهل. هذا كيفاش باين باش يجيبوا لنا جماعة كذا بعد يجي عمناول حتى اوكسان شاركت من شاركت بالفريق الثاني تاعها. جواني زاد كيف كيف شاركت بالفريق الاول، وعندنا équipe راسين فريق، وعندنا سان ليس ثم فريق من ديجون، ديجون كبيرة. زهير بن علي، ولي ولدي يلعب في الاكاديمي. بالمناسبة هذه نحب نشكر برشا سي سفيان مولا الاكاديمي اللي بالحق ما قصرش معنا برشا في فرنسا، وشيخ الاولاد، شيخهم بالباهي في اللي هزوا ال tournoi، وان شاء الله في مناسبات اخرى نعاود ان شاء الله. ان شاء الله نشكر السيد الوالي على ال petit geste اللي عملوا معنا اليوم واستقبلنا وحاجه شرفتنا احنا. voilà توا احنا ولات habitude الحكاية ذي ان نمشيو لفرنسا ونشاركوا، surtout l'habitude ان ولينا ننوروا معناتها المنطقة ونجيبوا تيتروات معناتها. déjà كيما شفتوا حتى صحافة كتبت ils ont l'habitude معناتها تعاودوا توا. L'essentiel ان قاعدين نخدموا، قاعدين نجتهدوا، قاعدين نأطروا في nombre لا باس به من الصغيرات، و ça chauffe le cœur كي يجي geste كيما هكا من اعلى هرم في السلطة على المستوى الجهوي، السيد الوالي كي يستقبلنا وواحد يتبنى التعب نتاعو ويتبنى الخدمه. وميرسي لكم انتم زاد على الوقوف تاعكم وعلى الحضور نتاعكم، وان شاء الله بالتوفيق للناس الكل. ميرسي عايشك. وهكا مشاهدينا نتمناو لفريقنا سيتي سبور المسعدين تألق إن شاء الله في مباريات أخرى اللي مشاو وشرفونا في فرنسا. إلى اللقاء.